Salam alaikum, Shabab qui dînent bikhair, نتمنى تكونوا مزيان, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va suivre le leçon de mètre cylindre. هنا عندنا leçon de TP. كما كنشوفوا هنا هذا هو المتر سيلندر، هذا هو لومبلاسمون ديالو. كما قلنا ديما تيكون لنا في السيرفو فران، وتيكونوا خارجين منه واحد لي فليكسيبل دويل اولا لي كاناليزاسيون دو ليكيد دو فران. بالنسبه لهاد لي كاناليزاسيون راه كما قلنا تيكونوا اون ميتال كما تنشوفوهم هنايا، ولا اون برونز، ولا على حساب كل كونستركتور كيفاش تيستعمل الميتال اللي تيكون تيدير الكونستركسيون ديال الكونستركسيون دو سو تويو سو فليكسيبل. moi كما تيكونوا صحاح، تيكونوا تري فور بور سيبورتي لا بريسيون هيدروليك، باش يتحملوا لنا هذيك القوه تاع لا بريسيون هيدروليك اللي كتكون في السيركوي. وكما كنشوفوا هنا عندنا ريزيرفوار دو ليكيد دو فران كما تنشوفوا هنا. هاد المتر سيلندر هذا راه متر سيلندر طونديم. غادي نشوفوا ان شاء الله نشوفوا دابا ديتاي اون ديتاي. هنايا غادي نبداو نشوفو ديمونتاج. عندنا هاد لي كرو هادو سي لي كرو دو فيكساسيون، اون ا ديسيري لي كرو دو فيكساسيون. وهادي واحد القضية pour la sécurité, on a toujours mettez les gants et les lunettes parce que le liquide de frein il est très dangereux. هنايا باش تخدموا في ليكيد ديال الفران راه واحد ماتيغ شيميك هو و تري دونجورو، يعني خطير بزاف. ماشي بحال الزيت الموتور، وماشي بحال الزيت البود فيتاس. هاد ليكيد الفران راه الصباغه تيطيرها، الا طرش لك على شي صباغه انا في الطوموبيل راه تيطيرها. وبالنسبه لليد راه تيكرفس هو اليدين، و تيكرفس تي اتاكي لو بو الامام. هنايا عندنا ضروري خصك تلبس الليغات وتلبس النظاظر وتاخد لا بروتيكسيون ديالك. كما تشوفوا هنا التكنيسيان هذا راه ما التزمش بالشروط ديال السلامه. ce technicien ne respecte pas les conditions de sécurité. Pour cela, on a toujours prendre toutes les conditions de sécurité et respecter toutes les conditions de sécurité. يعني من أجل السلامة تاعنا ومن أجل السلامة تاع السيارة. هنايا شتي هو دابا دار واحد الشيفون باش يحمي شوية يديه. هنايا راه تنديمونطيو هاد لي فليكسيبل. هاد لي فليكسيبل ديما في الديمونطاج ديالهم حاولوا ما نجروهمش بالجهد. علاش؟ حيت يعواجو، وإلا عواجو فاش نرجعوهم مغاديش يرجعو كيما كانوا، وإلا ما رجعوش كيما كانوا تيديرو لنا فويت. دونك تنحيدوهم غير بشوية. pour démonter ces flexibles on a reculé ce flexible pas à pas, lentement, parce que ce flexible il est déformable. Et lorsqu'on a déformé ce flexible au moment de repose, il a en conséquence de fuite. داكشي علاش خصنا ضروري تنديرو واحد الاحتياطات تاعنا فاش نكونو تنديرو المومون ديال ديبوز. خاصنا نرجعوهم غير بشويه وفي الرجوع بحال هكاك باش ما يديفورماش لنا، باش ما يديرش لنا فويت، حيت يكون واحد شويه تاع دو جو اونتر سو كرو اي سو فليكسيبل. هنايا كما قلنا في الحصه اللي فاتت، كما ديجا قلنا في الفيديو اللي فات، هنايا هاد البلاصه هي فين كيدخل لينا تيج بوسي. سو بلاص الى لو بلاص دو تيج بوسي دو ماستر فاغ. قلنا هنايا تيكون عندنا واحد لو كابتور. هاد لو كابتور تيخدم لنا خدمه ديال كونتاكتور. دابا نشوفو كيفاش تيخدم لينا، وغادي نعاودو نشوفو ان شاء الله في الشيما د كابلاج. هذا كيديتيكتي لينا النيفو دون لي ريزيرفوار دو ليكيد دو فران. si il y a une réduction de basse pression, de base niveau dans le liquide de frein, il déclenche un lampe témoin dans le tableau de bord ou déclencher un message dans le tableau de bord comme quoi il y a un base niveau au niveau de réservoir de liquide de frein. هنايا كما كنشوفوا هذا قلنا طونديم. باش كنعرفوا طونديم تيكون عندنا واحد جوج ديال
جوج تيوات اللي تيكون راكب فيهم ريزرفوار. عندنا هاد لابارتي هادي وعندنا هاد لابارتي هادي، دونك كنعرفو ان هدا طونديم، والريزرفوار من الداخل راه كتكون مقسومة من الجوج. Ce réservoir il est divisé par deux chambres, mais à l'intérieur il y a deux tubes. Ici il y a un tube, ici il y a deux tubes, un autre tube ici. Ce tube pour le piston primaire et pour le circuit primaire, et l'autre tube pour le circuit secondaire et pour le piston secondaire. هنا غادي نشوفو الكوفيركل هذا تكون فيه هنا واحد الجلدة. On a un caoutchouc dans le couvercle de réservoir de liquide de frein pour dégager la pression. يعني هادي كتعاوننا في المومون فاش نرجعو قلنا البيستون، كترجع لنا واحد شوية تاع لا بريسيون مع فهادوك لو تخو دو ديلاتاسيون الا باقي عقلتو. وهاد الجلدة اصلا كتكون تتنفخ في المومون ديال الديبرسيون، كتعاود ترجع لنا في المومون ديال البريسيون باش تديجاجي لنا شويه البريسيون من السيركوي. وهنايا هادي طامي، هادي واحد الشبكه. هاد الشبكه هادي اش كتعاوننا فاش نكون ناخذ الزيت اونكا كاينين دي زامبيغت داكشي كتصفي لنا هاد الشبكه هادي داك الفرتيت ولا شي طراب ولا شي حاجه كتصفيهم لنا هاد الشبكه هادي. سو طامي بوغ فيلتري لو ليكيد دو فران لي زامبيغت. هذا كما قلنا هو هذا كيخدم لنا قلنا خدمه تاع كونتاكتور، وكيديكلونشي لنا واحد تيموان ولا واحد الفويون في الطابلو دو بور pour informer le conducteur si un base de pression dans le réservoir de liquide de frein. هادو هنايا عندنا هاد البلاصة هادي هي ملي تيخرج لنا الزيت من السيركوي سكوندير. So flexible pour l'échappe d'huile de liquide de frein à circuit secondaire et se place pour transformer le liquide de frein vers les organes de freinage, mais par le circuit primaire. وهنايا ملي تيخرج لنا الزيت من السيركوي بريمير وهنا من السيركوي سكوندير، هنا عنده علاقة مع البيستون الأول وهذا عنده علاقة مع البيستون الثاني. هنا كنشوفو الريزرفوار كيفاش حلا. يعني هاد الريزرفوار اول حاجه هو راه حيد واحد الفيس هنايا ما شفناش فاش حيدو، كيكون هذا هو اللي كيسق ريزرفوار هنايا. هذا هو واش كنعرفو ان هاد الريزرفوار ان هاد الميتا سيلندر طونديم هما فيه جوج ديال لي تيوب اللي كيزدو هاد الريزرفوار مع الميتا سيلندر. On a deux tubes qui est relié au réservoir de liquide de frein avec ce métacylindre. Pour cela, on a dit que ce métacylindre, ce type de métacylindre tandem. Il y a un trou de fixation ici, il y a un petit boulon qui a vissé ici pour fixer le réservoir de liquide de frein avec ce métacylindre. On a déposé le capteur de niveau de liquide de frein. هنا كما كنشوفو on a un pièce, on a un morceau métallique de cuivre pour fermer le circuit. On va parler à ce circuit après dans le moment de schéma de câblage avec le système d'ABS. هنايا كنشوفو كاين واحد لابارتي تاع النحاس هادي كتسدنا واحد السيركوي كتفيرمي لينا باش ديكلونشي لنا لا لومب تيموان في الطابلو دبور. دابا نشوفو هداكشي ان شاء الله فاش غنوصلو للموديل ديال لابيس ونشوفو الشيما د كابلاج. هنا غادي نحاولو ان شاء الله غادي نشوفو الريزرفوار مقسومه من الداخل باش نشوفوها كيفاش تخدم من الداخل. هذا راه كيخدم غير الخدمه ديال كونتاكتور يعني قاطع تيار. C'est qui joue le rôle de contacteur pour couper ou ouvrir le courant. يعني اعتبروه بحال قلتي ديك البولات اللي في الطابلو دبور بحال البوله تاع الدار فاش كتطفي الضو ولا تشعل الضو بحال هكاك. هادي ملي كيتزدا راه تيشعل لنا الضو، فاش يطلق راه تيطفى الضو.
هنا on va voir deux trous. C'est un trou plus grand par rapport à l'autre trou, c'est le trou d'alimentation, et l'autre trou de dilatation. On a toujours dit le trou le plus grand, c'est le trou d'alimentation pour alimenter la chambre d'alimentation, et le trou de dilatation pour permettre le retour de liquide de frein à la chambre de pression vers le réservoir de liquide de frein. On va démonter c'est pas la manière correcte de démontage de ce piston, mais il n'y a pas de vidéo plus mieux que ce vidéo pour démontage de métal cylindre. هذه راه ماشي هي الطريقه اللي بيحيد بها هو دابا هاد لي بيستون الدخلاني، ماشي ديال الطريقه اللي هي صحيحه، ولكن ما لقيتش لكم شي فيديو احسن من هذا. Normalement on a posé un pince circlips ici pour démonter ce circlips, ce pièce qui s'appelle circlips. Le circlips il utilise beaucoup dans le domaine mécanique, comme les colliers, comme les circlips intérieurs, les circlips extérieurs. On a, dans ce cas, on a utilisé un pince qui est rangé intérieur pour démonter ce circlips. Les pinces, il y a différents types. Par exemple, il y a ce pince ici qui s'appelle pince à étau. كاينين انواع بزاف تاع لي بانس اللي كاينين، بحال دابا هذا كيتسمى بانس ايطو. هذا فاش تيشد تيحكم لينا الحاجه وصافي، ما تبقاش خصك تبقى مورك عليه، هذا كيبقى مورك لراسو. وهنا عندنا وهنايا كنديروا واحد البانس سيركليبس واحد اخر. هاد لي بانس سيركليبس فيهم جوج الانواع. كاين واحد il y a deux types de pince circlips. Il y a un pince circlips avec rangement intérieur et un rangement extérieur. عندنا جوج ديال لي بانس سيركليبس، تيكون واحد تيتجمع لداخل وعندنا واحد تيتجمع برا. عاد كاين واحد عاوتاني في الراس ديالو كاينين فيه جوج ديال الروسا كيتخشاو هنايا، وكاين واحد تيكونوا مايلين بالنسبه لي سباس اللي تيكونوا شويه مزاحمين. كنديروا حنا اللي كيتجمع لداخل، كنجمعوا به هاد السيركليبس باش نخرجوه. On a toujours prendre l'attention parce qu'il y a des ressorts pour démonter on a démonté le premier piston, mais pour démonter l'autre piston, on doit diviser le vis de butée, comme on a déjà vu dans le schéma de PDF. On a ici le piston primaire avec leur ressort, avec son ressort, et le piston secondaire avec son ressort, le ressort de rappel. Ici il y a une chambre de pression. Normalement il y a des joints d'étanchéité, évidemment. Il y a une chambre de réalimentation ici. Il y a des chambres de pression de chambre A et 1 et primaire, et il y a des chambres de pression de circuit secondaire ici. C'est ça les formes de piston. On a déjà dit que il y a un tête ici de piston pour lorsqu'on a un fuite dans le circuit secondaire, ce tête il a déplacé vers le fond de métal cylindre. Et quelques constructeurs il a utilisé un vis de commande ici, mais dans nos cas, on a un tête de piston primaire pour pousser le piston secondaire en cas de fuite ou de défaillance dans le circuit 1. يعني قلنا كما شفنا في الشيما في الفيديو في الكور ان هاد لوطيط هذا تيمشي حتى تيقيس لنا الداخل ديال الميتال سيلندر. منين تيوقع لنا شي فويت في هاد السيركوي هذا هو تيمشي مع التروسور تيتكومبريما، هذا تيمشي حتى تيقيس للداخل. وقلنا كاينين لي كونستراكتور كيخدموا هنا واحد الفيس هنا قلنا كيتسمى فيس دو كوموند، حيت هاد الفيس دو كوموند هذا فاش كيدفع، هاد الفيس دو كوموند هو كيدفع لينا هاد البيستون هذا. ولكن هذا ما مستعملش فيس كوموند، كاين فيه حتى هو واحد الطيط بحال هذا. هاد لوطيط هو اللي كيدفع لينا هاد البيستون الثاني في اونكا ديال ما كايناش عندنا لا بريسيون.
اما في لي كونديسيون نورمال راه هاد البيستون هذا كيدفع لينا بهذا ولكن هيدروليكمون بهاديك غراس ا لو بريسيون كي est créé dans nos chambres de pression. Grâce à cette pression on a déplacé le piston 2 mais dans les cas normaux. Mais en cas de défaillance dans circuit 1 on va déplacer le piston secondaire grâce à la tête de piston primaire. هادشي راه شفناه في الكور هنايا باش نشوفو اون ريال كيفاش يوقع. وهنا كما قلنا راه هذا هو التخو داليمونطاسيون تيجي لنا هنا نيشان والتخو دو ديلاتاسيون تيكون عنده علاقة مع هنايا. هادي اشنا هي؟ هادي هي اللي قلنا عليها كوبيل بريمير وهنايا الكوبيل سكوندير وهنا عندنا كوبيل بريمير وهنا عندنا كوبيل سكوندير وهنا عندنا واحد الكوبيل ليطونشيتي كما تنشوفو كيما شفنا ديجا في الكور. On a ici le coupelle primaire de piston primaire, on a ici le coupelle secondaire pour le piston primaire, et ici on a le coupelle primaire de piston secondaire, et ici le coupelle secondaire de piston secondaire, il y a ici le coupelle d'étanchéité. هنايا غادي نحاولو نقطعو هاد الريزيرفوار هادي. هاد اللامولة ما تخدموش بها بزاف حنايا ولكن الا خدمتي بها ديما غادي نضادر ورد البال. هنايا غادي نشوفو الريزيرفوار من الداخل. هنا عندنا واحد لابياس بيضا. هاد لابياس بيضا اللي كاينه عندنا هنايا هادي راه هادي كي سابيل لو فلوتور. سو بياس بلونش ايسي سي لا بياس كي سابيل فلوتور comme le flotteur de la jauge de carburant dans le réservoir de carburant. هاد الفلوتور هادي بحال قلتي فرشيه كتكون هذيك بحالها كتكون في الريزرفوار ديال المازوت اولا ليسونس وهداك لا جوج كتكون فيه واحد الفلوتورات تاعي بحال هاد الشكل هذا. هاد الفلوتور شنو هو الدور ديالها؟ هو فاش كيكون الزيت طالع هي بحال الفرشي كيهزها حيت خفيفه كيهزها. فاش كيهزها راه صافي راه الليكيد دو فران مزيان. ولكن ملي تيخلي عندنا واحد الشيت ديال ملي تيولي عندنا واحد الباز بريسيون باز نيفو في هاد الريزرفوار هادي فاش ينقص لنا النيفو تتهبط حتى هي. فاش كتهبط كدينا واحد كتفيرمي واحد السيركوي باش تشعلنا ديك لا لومب تيموان في الطابلو دبور. باش كنديرو هاد العمليه كنديروها بهداك الكونتاكتور اللي كاين لتحت. سو فلوتور il est monté et démonté selon le niveau de liquide de frein dans le réservoir. Si le liquide de frein en bas, le flotteur aussi il est réduit vers le bas et fermer un circuit électrique pour allumer les lampes témoins ou le voyant dans le tableau de bord pour informer le conducteur à le bas pression le bas niveau de liquide de frein dans le réservoir de liquide de frein grâce à le contacteur qu'on a déjà vu. C'est ça le flotteur, c'est ça le capteur de niveau de liquide de frein. On a déjà on a observé le test de ce contacteur. هنايا منين هاد الفلوتور شدوه تيقيس هو عطانا هنا 0. ça veut dire il y a une continuité dans les broches dans la pin 1 et la pin 2. يعني هاد la pin 1 و la pin 2 تيولو مزديين. هاد la pin هي هادو اللي لداخل كيتسموا لي بين. هاد لي بين هادو مغولين مع هاد الحديدات هادو اللي هما تشوفوهم هنايا. فاش هادو كيتزداو كيفيرميو لنا السيركوي تيطلعوا لنا هنايا 0. منين تيولي هنايا مقطوع تيديروا لنا هنايا واحد. هاد واحد سافودير راه كاين واحد لانفيني يعني كاين يعني واحد طونسيون كبيره بزاف. راه لانفيني مقطوع كنعرفوا انه راه كاينه واحد الكوبيور هنايا راه ما ديش لنا الضوء. يعني هنا في المومون فاش تنكونوا يعني الا كان خدام الكونتاكتور راه فاش هذا الفلوتور ما تيكونش قيسنا هاد الكابتور
راه خصو يطلع لنا واحد، فاش يقيسو خصو يطلع لنا زيرو. إلا درنا هادشي راه هاد الكونتاكتور راه مزيان. Pour tester ce contacteur, on a relié le flotteur avec la plaque de cuivre dans le contacteur. Si le capteur est à déterminer 0, ça veut dire qu'il y a une continuité de circuit avec entre le pin 1 et le pin 2. Mais en cas de défaillance de ce capteur, on a déterminé 1. Ça veut dire l'infini. Ça veut dire qu'il y a une coupure ou il y a un défaut dans ce capteur. Mais si lorsqu'on a éloigné ce flotteur, on doit définir 1 ici. كما كنشوفو هنايا هو انا مطلع لنا واحد حيت الفلوتور مكاينش. اون فوا غادي نقيسوه بالفلوتور خصو يطلع زيرو. هنايا كما كنشوفو راه عندنا هاد الشومبر هادي وعندنا هاد الشومبر هادي. Ce chambre pour ce réservoir premier pour circuit primaire et réservoir secondaire pour le circuit secondaire. On divise le réservoir par deux chambres et au milieu on a le flotteur. بالنسبة لي فليكسيبل دو فران هنا كما غادي نشوفو ان شاء الله في التصويره هنايا كما غادي تبان لينا ان لي فليكسيبل دو فران كما قلنا كيكونوا او ميتال، ولكن ملي كنقربوا لي زيتريي راه تيولوا لنا واحد لي فليكسيبل اللي هما قابلين للطي. فهمتي علاش؟ حيت بين ديمونطي لي تريي راه خاصو يلعبوا لينا دوك لي فليكسيبل ميبقاوش قاصحين. داكشي علاش ملي كنقربوا ليهم كيكونوا على هاد الشيما اللي كما تشوفوا هنا في التصويره تيكونوا بحال هاد لا فورم هادي. Pour les flexibles de frein, on utilise le métal, mais lorsqu'on a approché pour les étriers au cylindre récepteur, on utilise des flexibles flexibles. Ça veut dire il permet de flexion. Pour cela, on utilise ce type pour le démontage de l'étrier pour ne pas déformer les tubes.